السلام عليكم، مرحبا بكم في la quatrième partie تاع المكتبة الطبية المثاليه. الحاجة الاولى نبدو بها هذا الكتاب، شغل الكتب اللي غادي نوري لكم في هاد la partie vraiment مهمين بزاف، très important. Le tout en un révision IFSI، هذا des fiches de révision، هذا مديور les infirmiers diplômés d'État تاع فرنسا. mais انا نقول لصحابي، نقول لهم هذا فيه الزبدة تاع la médecine، الزبدة تاع la médecine، vraiment فيه كاع الحاجة اللي تحقها في la médecine. par exemple donc فيه les fiches. هذا وين تنصح به؟ ننصح به الحاجة الاولى كي تكمل ال module تبغي دير l'examen pour les externes. الحاجة الزوجة vraiment يستفك، vraiment يستفك، راني يديرها في 10 تاع les modules. نقولها لك بالتجربة باللي يستف لك المعلومات تاعك، يستفك يستفك يريقلك، ما تسحقش تعاود تقرا كاع les polycopes، قرا غير هذا راح يستف لك المعلومات وراح يعطيك صوالح جدد، ينظمك مليح مليح. والحاجة الزوجة اللي تسحقها باش تريفيزي les modules، par exemple تاع résident، راك باغي تريفيزي par exemple résident في ال pneumo، باغي تريفيزي ال cardio، ريفيزي منه، ما تسحقش تعاود تولي كاع les polycopes تقرا داك ال détail اللي عيي، تريفيزي غير بهذا يعاود يرد لك كاع المعلومات. الحاجة ثانية مليحة فيه كي تكون في stage، تكون stage وتبغي تريفيزي حاجه، تبغي تقرا حاجة vite vite، ولا تكون في pharmacie تبغي تعرف les médicaments، ننصحك بزاف بزاف بهذا الكتاب. c'est bon، انا نقول لكم غير الاخرى تاعها. par exemple شو كي منظم، يبدا لك par exemple هنايا ب l'épidémiologie، facteurs de risque cardiovasculaire، prévention. par exemple في la cardio شو يعطيك؟ les facteurs de risque non modifiables et modifiables، يعطيك la prévention تاعها. ومن بعد هاد la partie، هاد les tableaux هما تاع les infirmiers، تنجم تنقزهم هادو، تنجم تنقزهم معليش. vraiment douleur thoracique يدخل لك في la sémio، من بعد يعطيك les symptômes كاع، يديطايهم لك بالتلخيص، bien sûr التلخيص، بصح كاع les الاخرين ها classification، évolution، traitement تاع la douleur thoracique. ومن بعد يدخل لك في la dyspnée aiguë ثاني، في ال pneumo ثاني تلقاها l'hypothermie، ومن بعد palpitations، بعد يدخل لك في les pathologies، ها arrêt cardio-respiratoire، ويروح لك angine de poitrine، IDM، insuffisance cardiaque، péricardite، كلشي، endocardite، insuffisance. بعد كي يكمل لك مع les pathologies يدخل لك في les examens complémentaires. هذه شابه فيه بزاف ثاني les examens complémentaires، كيما غادي تشوفوا embolie pulmonaire، ها فيها deux pages ولا trois pages، تريفيزي بها مليح l'embolie pulmonaire. بعد يدخل لك في les examens complémentaires électrocardiogramme، يعطيك كاع الزبدة تاعه، الزبدة زعما الصوالح اللي تسحق تشدهم في راسك، لازم تشدهم في راسك. écho cœur transœsophagien، test d'effort، KT cardiaque، implantation de pacemaker، تشوفوا coronarographie. ومن بعد يدخل لك في les médicaments، يعطيك des fiches على les médicaments تاني شابين شابين بزاف بزاف. par exemple les antivitamines K، يعطيك le mécanisme d'action تاعهم، يعطيك les principales molécules، ويعطيك les indications تاع la molécule، ويعطيك la posologie، la surveillance biologique، les effets secondaires و les contre-indications. donc في page راك تشوف les antivitamines K، l'héparine، ها HNF ولا HBPM، تشوفوا thrombolytique، alpha-bloquant. ها هادي مليحة بزاف بزاف la révision، ننصحكم به هذا الكتاب، لازم تقروه لازم تقروه، فيه كلشي. تاني في التلخيصات، نقعدوا في التلخيصات، essentiel pour la médecine clinique، هذا تاني مليح، راه يعجبكم راني sûr، بصح l'IFSI هو ال meilleur. هذا تاني مليح، فيه 600 pages، تاني ينفعكم، على بالي ينفعكم، فيه صوالح ملاح. Médecine interne de Netter، هذا indispensable، اقروا هذا كتاب، vraiment آية من آية في الكتب، هذا الكتاب vraiment extraordinaire. Netter، نعطيكم غير معلومات ثاني، Netter كان artiste في ماريكان، ومن بعد زاد قرا la médecine ولا يرسم هو، ولا يرسم هاد الرسومات، شوفوا الرسوم تاعه. donc كي تلقى Netter ماشي هو اللي écrivain، ماشي هو اللي كتب الكتاب، ها هما اللي كتبوا الكتاب هذا par exemple تاع la médecine interne. وتلقوا في l'anglais، تلقوا في ال cardio كتاب تاعها، تلقوا كيما غادي نشوفوا في ال médecine de sport، تلقوا في la radio، تلقوا في كاع les spécialités، تلقوا كاتبين كتاب وكاتبين Netter، هي ماشي تاع Netter mais هو الرسام، كاتبين عليه كتاب سموه Frank Netter Michelangelo of Medicine، على حياته. ça y est، ها هو Frank Netter، هاي حياته. ومن بعد تلقوا chaque spécialité في ال médecine تاع 1400 pages. هذا الكتاب شا فيه حاجة شابه، فيه واحد الصوالح شابين، علاه قلت لكم لازم commenter، في واحد الصوالح شابين. الحاجة الاولى l'iconographie تاعها، هذه ما نسحقش نهضر عليها، les photos vraiment يلخصوا لك كاع شحال من هضره يوروها لك في une seule photo. pour les externes chaque module اقرا معاه ال chapitre، la partie تاعه. راكم تشوفوا هنا يعطيك unité، ها راكم تشوفوا. Bon في ال cardio عجبتني واحد la photo لازم نوريها لكم. par exemple في ال cardio les valvulopathies، les valvulopathies، non سمحوا لي، bon les valvulopathies je pense هادو هما، oui. هادو هما. Voilà، شوف هنا يعطيك كاع la valvulopathie في un seul diagramme، تفهمها كاع. راك تشوف، يعطيك ها la valvulopathie، ها شي يصرا في l'auscultation، ها شي يصرا في ال ECG، ها شي يصرا في الراديو، وها شي يصرا في هذا le diagramme تاع les pressions. Bon، نسيت ما هذه في l'insuffisance mitrale كيما تشوفوا avec le texte تاعها. هذه الحاجة الاولى شابه فيها l'iconographie. الحاجة الزوجة شابه في هذا الكتاب، يهضر لك مليح على la physiopath ثاني، هذه ثاني مليحة فيه la physiopath. والحاجة الثالثة ثاني عجبتني فيه ال diagnostic différentiel، يفهمها لك ال diagnostic différentiel، ماشي غير هاك، لا، يفهمها لك مليح مليح ال diagnostic différentiel. Bon، هنا ماش كاين. والحاجة اللي très très importante لازم نهضر عليها ثاني، la dernière partie في chaque chapitre هي partie traitement، vraiment magnifique. Ça y est، هنايا هذا الكتاب يفهمك le traitement. شفت، حنا نعرفوا في la médecine عندنا traitement des éléments هكا يعطيهم لك تحفظهم وصحيح. لا، هذا يفهمك مليح le déroulement du traitement، تفهم مليح مليح le traitement، علاه نديرو ديك، علاه هذيك نقلعوها، وين نقلعوها، وين ما نديروهاش، وين يعطيك même حتى في l'alimentation يفهمك، يعطيك même les erreurs communes تاع les traitements. هذه في chaque chapitre تلقوها، éviter les erreurs de traitement، هذه لازم تقروها، شابه بزاف vraiment. ويعطيك ثاني هذه حاجة شابه، future direction، la fin de chaque chapitre، future direction. شنو هي future direction؟ كاع الحاجة اللي غادي تجي في ال futur على هاد la pathologie، une nouvelle molécule راهم يديفلوبو فيها، ولا une nouvelle technique، ولا une nouvelle méthode diagnostique، ولا une nouvelle intervention chirurgicale، كاع يفهمك في هذه la future direction. Donc هذا الكتاب vraiment indispensable، لازم تقروه، شباب بزاف. Ça y est، Connexion Aventis، هذه les algorithmes، هذه تاني ما نسحقش نهضر عليها، je pense pas نهضر عليها، راه باينه، هي تعرف روحها في كاع les spécialités تلقوا هاد، كنت تشوفوا 440 diagrammes كيما هاك، algorithme، tableau، كلشي، brûlures، راكم تشوفوا، vraiment تسحقها ديرها في ال box ولا في chambre de garde. هذه ما نسحقش نهضر عليها، je pense pas نسحق نهضر عليها. La psychiatrie ما حوشت مليح، انا قريت بالكابي كيما قلت لكم، الكابي تاع psychiatrie حاجة مليحه، mais تبغي تزيد détails كاين هذا en anglais مليح، عجبني تاني، mais vraiment ما محوشت مليح في ال psychiatrie. Épilithrope، هذا تاني مشهور في les maladies infectieuses. Bon، علاه ما درتش كاع les spécialités؟ راكم تشوفوا درت les maladies infectieuses، psychiatrie، parce que هادو نلقوهم في كاع les spécialités، تلقى l'infection، تلقى ال psychiatrie، تلقاهم في كاع les spécialités، donc لازم يكون عندك référence تعاود تولي لها. هذا في الفرونسي، Épilithrope مشهور ومليح بزاف تاني، bien organisé، تلقو كيما في الاخر، تلقو partie épidémio، partie outils thérapeutiques، partie maladies، partie syndrome et partie infection selon le terrain. Ça y est، هادي شابه فيه كيما تشوفوا، منظم مليح. ال médecine générale، هذا la référence تاني الاولى في العالم تاع ال médecine، manuel Merck، مشهور بزاف بزاف vraiment. حنا المسأف للاسف الجزائر ما راش معروف، ما يخدموش بيه بزاف، بصح هذا هو الرقم واحد في ال médecine générale، هذا هو manuel Merck، لازم تعرفوه، لازم تعرفوه. Bon، هذه جايبينها من ال site تاع MSD اللي دروك تبدل، كان في Univadis، donc ما راش un vrai PDF كيما راكم تشوفوا، بصح مليح تقروا منه. كاين une copie في الطبعة في الجزائر جاية حمراء، كاتبين Larousse encyclopédie médicale، وتلقاهم كاتبين بالخضر كتبه صغيرة manuel Merck. هذا تاني vraiment حوست عليه في quatre villes حتى لقيته خطره في وهران، accidentellement لقيته في واحد مكتبه جديده، احمر جاي سموه l'encyclopédie médicale، تلقوه ثاني في المكتبة العموميه، خاطر لقيته، مليح مليح بزاف vraiment، يفهمك الاخر. درت لكم en français، درت لكم ثاني en anglais، راني 19 édition كيما تشوفوا en anglais ثاني. هذا la référence numéro la plus consultée au monde médical، la référence médicale. Même كان تشوفوا في الاخر هذه. Bon، كنت نعرفها، كنت نتفرج دكتور هاوس، زيد تتفرج دكتور هاوس، شفتهم plusieurs fois يجبدوه ويقروا منه في دكتور هاوس. Donc وكاين هذا اوكسفورد ثاني مليح كيما الاخر، زدته لكم هذا زيادة ثاني، بالك كاش واحد يعجبه، هذا اللي يقروا به في اوكسفورد. C'est bon، كيما تشوفوا فيه كاع les spécialités، donc تبغي تريشيرشي الى شي حاجة ولا. كاين ثاني Médecine interne de Harrison، كاين Cecil Medicine Goldman، Cecil Goldman، كاين l'encyclopédie تاع الاخر في الفرونسي، كاين l'encyclopédie médico-chirurgicale. وراح تلقوني داير لكم ثاني في le dossier اللي غادي تلقوه، راح تلقوني داير لكم fiche de Confiance Plus ثاني pour la révision، fiche de récapitulation، fiche de ثاني تلخيصات المليح في ال médecine، غادي تلقوني داير لكم في un dossier ثاني مع ال PDF اللي راني دايرة. ان شاء الله تكون عجبتكم la quatrième partie. Merci beaucoup.